قاصد الحيل حنيت متى على الله تهدى. الله ينور عليك ابو هيكل. هاتها يا ابو هيكل. انا عايزك نذبح الاول ووري حبايبنا. لا نار يا ابو هيك بسرعه بقى عشان نحللوه. اذبح بسرعه. ده ضربة ذكر عصافير يا جماعه. بصوا دماغه عامله ازاي، فيها اسمر. هو دلع الدكتور. بسرعه علينا. الله ينور يا ابو هيكل. كالناس العالمي. صباح الفل يا عس. ذكر يا جماعه رقبته صح. اهي. الله ينور عليه. ايوه يا ابو هيكل. طبعا ان شاء الله يا جماعه في الفيديو ده هنوريكم طريقه عمل العصافير واكلها ان شاء الله. دي انتهى يا جماعه اهي. كله ذكورها بقى. دي انتهى اهي. مفيش حاجه. الله ينور يا باشا. الله ينور يا ابو هيك. صغير صغيره يا ابني دي. يلا يا خالد هاتها يا خالد. اهي باشا. حلاوتك يا ابو هيك. الله تعلقها فوق. هتقع اهي. احنا تحت اهو. لسه اهي. اهي يا جماعه. حاول يا خالد غيره. يلا انت خلصت. جا في دماغي. طيب ماشي يلا يا خالد زي ما انت. اهي. اذبح دي بسرعه عشان صحي. اثنين اهمت يا جماعه. تعال اذبح بسرعه عشان صحي. تذبح انت. هو بيذبح سوا. يلا ماشي بانت اهي. بانت لك اهي. دي حلوه دي ملزقه. لكم معايا يا جماعه. حبيبي يا ابو هيك. يثبت بس وانا هخبطه اهو فوق. شوف ما بدكش فرصه على ما تيجي تركز يا فخر الدنيا. ماشي. وقع. وقع. خش حاجه بجناح. جناحها تدري. استنى. يلا اهي. خش. روح للبلبل تعال. راح فين؟ وقعت هنا. بقول لك في حاجه وقعت. ايه مضروبه فين؟ مضروبه. اهي. خش عليها مكان ما وقع. مكان ما بتفرفر. يا عم كارم عامل ايه يا حبيبي؟ يا الحته دي. الحضانه يا اخي لسه في جوان. الله ينور عليك. لا ده خالد القناص دي. انت على كيف. الله ينور. انا عايزك تحيي يا عم كريم بقى. برافو عليك. يلا يا ابو. الله ينور يا ابو هيك.
الله الله ينور عليك يا ابو. الله ينور يا غالي. علي حبيبي. الله ينور يا ابو هيك. الله دي فردة يمامة أثناء صيد العصافير يا جماعة. الله ينور عليك يا أبو هيك. إيه الحجم عامل معاك إيه؟ الحجم مختلف. الله ينور. أنا عايزك تقول لهم عن صيد العصافير بس نذبح الأول. يا جماعه طبعا يا جماعه صيد العصافير حلال، بس اللي هو صغير بس شوية. الحجم بتاعه يعني صغير شوية، بس هو لحمته جميله. بس إيه رأيك في اليمام والعصافير؟ هو يا جماعه كله زي بعض. بس يا جماعة على فكرة أكل العصافير لذيذ جدا والله. تابعوا معانا إن شاء الله. الله ينور عليك يا أبو هيك. ذكر اهو يا جماعه، او ودقنا اهو. ذكر اهو. الله فرقع فيه. ده 4 عصافير من على مسافات يا جماعة. الله ينور يا ابو هيك. هتندح بقى. بسرعه. انا مع الفرع اهو انا وش عليها يا ابو هيك. عليك فوق. ضربت ايه؟ طب هاتها بقى. عليك. هاي طالع بس اوعى تقع. بس لا ما تأمنش للفروع. الله ينور يا ابو هيكل. تسلم. انضربت ما حطتش منطقه. خليك. الله ينور عليك. مسافة حلوة. عصفور يا جماعه. مسافة حلوة. مسافة عسل. شوفها 100 100 وذكر اهو. تعالى. هات. الله ينور عليك. لوتك يا ابو هيكل. تعال. عصافير يا جماعه. مش يا جماعه الاهداف صغيره خالص من على المسافات. الله ينور يا حبيبي. تسلم. ايوه الله ينور عليك. طلع الفل تسلم. ان شاء الله يا جماعه. السلام عليكم. الاول طبعا هنحب نعرفكم طريقه عمل العصافير وطعمها الجميل. دي طبعا يا جماعه يعني حتتين دهنه ايه يعني طعامها كده عشان خاطر العصافير زي ما انتم عارفين اللحمه بتاعتها حمراء. طبعا شكل العصافير يا جماعه اهو. طبعا مش هنحطها دلوقتي الا من ايه يا جماعه. اهو الشيف حسن الشربيني يا جماعه. زي ما حضراتكم شفتوا كده يا جماعه.
شاء الله نوريكم طريقه عمايل جميله جميله ان شاء الله يا جماعه. طبعا يا جماعة طعمها 100. طبعا يا جماعة في سردتين يمام في ريحهم اهو. اكل اليمن ده والله العظيم لذيذ جدا. طبعا احنا ما بنستخدموش على طول عشان حجمه صغير، لكن طعمه جميل يعني. العصافير يا جماعة. طبعا احنا ما استخدمناش كميه كبيره، وحوالي بتاع 20 واحده او حاجه، يمامتين اللي هم دول. حجم اليمام برضو بيختلف، كبير شويه يعني. بس طبعا هنتغدى احنا والقناص الصغير خالد والقناص ادم. طبعا هنتغدى ان شاء الله. تعالى يا دود قول لحبايبنا اعملوا اشتراك. ايوه ما اعملوا اشتراك وباي باي. يا جماعه انتظرونا في الفيديو الجاي باذن الله. طبعا رحله سيد يمام هنحاول بقى نعمل لكم رحله جميله بامر الله. طب ماشي شويه بهارات كله على بعضه بالشكل ده زي ما حضراتكم شايفين. هنقلب تاني، عايزين نص طماطمايه كمان، ده طعم يا جماعه وتبقى جميله. اهو الريحه بتاعتها بقت 10 على 10. ايه اللي باليمام ده على صدرك؟ اهو نسيبهم شويه، نسيبهم شويه ان شاء الله يتشوحوا تشويحه مظبوطه. وهنحط نص طماطمايه تديها طعم كده ولون، طعم ولون يعني. ادينا يا جماعه. طبعا يا جماعة بابا بيطبخ لنا النهارده. كل حبايبنا اعملوا لايك. كل سنه وانتم طيبين يا جماعه. ادم بيقول لكم كل سنه وانتم طيبين. طبعا يا جماعه وادي نص طماطمايه قدام حضراتكم اهو. طبعا يا جماعه وادي نص طماطمايه قدام حضراتكم اهو. الريحة طالعة يا جماعة 100. ريحه جميله جدا. اللي عايز اقوله لكم يا جماعه، يعني عايز اقول لحضراتكم حاجه بسيطه. الاكل البر ده اذا كان صيد سمك او يمام او اي حاجه بري، يعني طيور بريه، بيبقى فيها فايده جميله. وطبعا حاجه زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا قرن فلفل يا جماعه حر شويه، حراق يعني. وانا شطة يا جماعة. قرن شطه اهو. هنغطي عليها بقى يا جماعه، يعني بالظبط حوالي بتاع ربع ساعه ان شاء الله. هنغطي عليها بعد يعني ان شاء الله ربع ساعه ونبتدي نوريها لحضراتكم تاني. خليكم معانا، محدش يروح هنا ولا هنا. وبكده يا جماعه طبعا الاكله بتاعتنا بقت جاهزه وبالهنا والشفا، ويا ريت تتفضلوا معانا. طبعا هناكل احنا وخالد بقى، عشان طبعا دلوقتي وقت غدا. ومعانا طبعا القناص ادم الصغير هياكل عصافير وبيحب يتسلى فيها حبايبنا. يلا لو عجبكم الفيديو يا جماعه يا ريت تعملوا اشتراك في القناه، تفعلوا لنا الجرس واللايك. اهم حاجة لايك يا جماعة. لايك. لا باي باي. باي باي.